ورحمة الله تعالى وبركاته. إخواني أخواتي، مرحبا بكم من جديد مع كريم في قناتكم كريم كندا فلوكس. إخواني، في هذا الفيديو هذا غادي نوريكم طريقة التسجيل وفتح حساب في كيبيك اون تيت باش يمكن لكم تراسلوا المشغلين وتستافدوا من العروض العمل اللي هي متاحة حاليا أو اللي غتكون مستقبلا. اذا اخواني، كدوزوا تفتحوا اون باج ديال جوجل في الانترنت ومن بعد تمشيو لكيبيك اون تيت. من بعد اخواني، ملي كتدخلوا لموقع كيبيك اون تيت كتلقاو هاد لاباج هادي، فكتنزلوا اخواني هنا كتلقاو هاد ثلاثه روابط. كاينه جورني دو ريكروتمون ديتيديون شيرشور، جورني كيبيك موند، جورني كيبيك ان توكا. هنا تقدروا تجيو ديكوفري لي زوفر دومبلوا. هي في الحقيقه اي وحده منهم كتدي لنفس كما كيقولوا كل الطرق تؤدي الى روما. فهنايا هاد الصفحه هذه اخواني كتلقاو بوستولي افون لو 17 جانفي 2021 entretien اون لين دو 8 او 19 فيفري 2021. خاصكم تبوستوليو قبل من 17 يناير. ومن بعد الناس اللي غيتختاروا، كنعاود نسطر عليها، الناس اللي غيتختاروا غادي يكونوا لي زونتروتيان اون لين بار كاميرا فيديو كونفيرونس ما بين 8 و 19 فيفري. اذا اخواني كنجيو لهنايا كنلقاو هاد المستطيل اللي بالازرق فوار لي زوفر دومبلوا ديسپونيبل، غنكليكيو عليه. فاخواني ملي كتكليكيو عليه كتعطيكم هاد لاباج ديال هاد العروض العمل اللي كاينه هنايا، وهي نورمالمون هنا كاينين جوج ديال الصفحات، هذه الصفحه الاولى وهذه الصفحه الثانيه. كتشوفوا لي بوست اللي هما كاينين، وإلا لاحظتوا غتلقاو هنايا 46 اوفر، 46 اوفر دومبلوا، 46 اوفر دومبلوا. للذكر اخواني، فهاد العروض هذه راه خاصه بالمدينه ديال الكيبيك والنواحي، يعني راه ماشي المقاطعه ديال الكيبيك باش الواحد ما يتمش الخلط بيناتهم. راه بحال ملي كتقول العاصمه مدينه تونس بتونس او لا مدينه الجزائر بالجزائر. فيعني باش تكونوا فاهمين هذه المساله هذه. بالنسبه للمقاطعه ديال الكيبيك كنتكلموا، ملي كنقولوا مقاطعه كيبيك مقاطعه كيبيك، وملي كنقولوا مدينه كيبيك مدينه كيبيك. فان شاء الله غادي يكونوا فيديوهات اخرين، وان شاء الله غادي ندير لكم واحد الفيديو اخر اللي غادي يمكن لكم تشوفوا عروض العمل اللي كاينه في المقاطعه ديال الكيبيك باكملها. الان حنا كنتكلموا على كيبيك اون تيت. اذا اخواني مروا كيفاش يمكننا نتسجلوا. كتجيو هنا فين كاينه كونيكتيفو، كتكليكيو عليها. كتجيو هنا اخواني، فالناس اللي هما ديجا عندهم كونت، عندهم حساب، كيجي يدخل الكوريال ديالو، البريد الالكتروني ديالو، المود باس، وكيدير كونتينيو وصافي. وهذا وحتى الا كاع نسى المود باس ماشي مشكل، يقدر يكتب مود باس اوبليي وكيرسلوا ليه لذاك البريد الالكتروني اللي كان هو مسجلو. هذه خاصه بالمشغلين. كونتاكتي ان ممبر دو ليكيب كيبيك انترناسيونال فو سويتي ريكروتي. دونك هذه بالنسبه لشي مشغل بغى يدير عروض العمل وبغى يدير عرض عمل، فكي يقولوا له كونتاكتي الناس ديال كيبيك انترناسيونال. هنا اللي ما عندوش حساب كيسجل حساب، كرييفو ان كونت. اذا كنجيو هنا لهاد الصفحه اخواني، نتوما كتشوفوا الاسم، اللقب، بريد الالكتروني، المود باس، ومن بعد تكونفيرمي المود باس، ومن بعد كدير جاكسبت، كتكوشيها هنايا. هنا غادي نختاروا واحد الاسم اخواني، غادي نجيو غادي نديرو جمال، وهنا نديرو مثلا مسعودي، نجيو هنا ونكتبو نديرو مسعودي جمال yahoo.com. مسعودي جمال yahoo.com. ونجيو هنا نديرو ان مود باس. وكنعاودو المود باس خص يكون لو ميم، ومن بعد نديرو كوشي واحد جاكسبت ونديرو سوميتر. اذا اخواني من بعد ما كنديروا هذه المرحله، هذه الخطوه هذه،
اشنو تيجيك هذا الميساج يقول لك vous devez activer votre compte vous pouvez le faire à partir du courriel envoyé à لهذاك الكوريال اللي دخلتي. اذا في حاله ما جاكش تقدر دير عاود مونفوي لو لين دو نوفو. فاحنا غادي نمشيو للكونت ديالنا اللي كرييناه لهذا الغرض هذا. هنا غادي ندير اكtualiser باش نشوف ها هو لو ميساج جا. فهنا تيقول لي Bonjour Jamal, veuillez confirmer votre adresse courriel en cliquant sur le lien suivant. Ceci est le lien sur lequel vous devez cliquer pour activer votre compte. كنكليكي اسيدي على هذا الرابط هذا كيديني ديريكت سميتو الكونت ديال كيبي كونتنت. اذا هنا اخواني ها هو الاوتوماتيك دخل الكوريال اللي درناه. كندخلوا داك المود باس اللي سجلناه ومن بعد كنديروا كونتينيي. فاخواني هنايا الا لاحظتوا باش تعرفوا بان راه الكونت ديالكم هذا هو الكونت ديالكم كتجيو لهنا كتلقاو هنا جمال مسعودي. ها هي هنا بغيتي هادشي يبان لك بالانجليزيه راه تكليكي هنا انجليش غيبان لك بالانجليزيه jobs educational programs applications favorites اتسيتيرا اتسيتيرا. ولكن حنا ما عندنا حنا بغينا بالفرنسيه دو توت فاسون هما راه تيبغيو تكون كاتب لهم بالفرنسيه. داكور. فهنا كيخصك تكمل البروفيل ديالك. هنا لحد الان انت مازال ما خصك دير ان بروفيل ديالك ليو دي زونتروتيان دومبوش. دونك هادو كاع اللي كتشوف فيهم هاد لي فلاش هادو خصك تملئهم ومازال كاينين حوايج اخرى غادي خصهم حتى هما تملئهم. فهنا ليو دي زونتروتيان دومبوش هنا اون فيديو كونفيرونس نكوشيوها. ها هي بغينا حنا ما غاديش نتنقلوا. الدومين ولاحظوا اشاك فوا كديروا شي حاجه كتبان لكم هنا domaine sciences et technologies de l'information, métier transport, machinerie, construction, art, culture, sport et loisirs, fabrication, transformation, secteur de la santé. دونك الناس مثلا اللي هو انفيرمي ولا بريبوزيو بينيفيسيير راه بطبيعه الحال غيجي يدير السيكتور دو لا سونتي. بار كونتر اللي هو مثلا في السيرفيس ديال لا تكنولوجي دو لانفورماسيون غادي يجي مثلا هنايا حنا غنديروا مثلا سيونس اي تكنولوجي دو لانفورماسيون ونكوشيو هادي. اصلا هو حنا الكونت اللي فتحناه الي فيكتيف. دونك كتكوشي هادي من بعد ها هي تزات هنا سيونس اي تكنولوجي دو لانفورماسيون. داكور. نجيو لإيدوكاسيون. إيدوكاسيون إيتود كوليجيال ولا يونيفرسيتي. نديرو مثلا حنايا نديرو يونيفرسيتي. اوكي. نجيو ليكسبيريونس نديرو حنا غير من 0 ل2 مثلا جونيور اللي عنده من 2 حتى ل 9 سنين راه كيتسمى انترميديير جونيور. يلا هنا غادي نجيو للنيفو دو كونيسونس دو فرونسي. نديرو انترميديير. نجيو نيفو دو كونيسونس دو لونجلي نديرو انترميديير. اوكي. دابا نمشيو نشوفو نكليكيو امبلوا. هو هنا الا كليكيتي امبلوا عطاتني هادو اللي انايا بحال مؤهل ليهم واللي هما الا بغيتي تقول القواسم المشتركه ما بين داكشي اللي عندك انت وما بين هما داكشي اللي طالبين هما هادو. فإلا مثلا جيت كليكيت على هذا البوست انا باقي ما كملتش البروفيل. خصكم تعرفوا بان لو بروفيل انا ما كملتوش. لهذا مثلا حتى الا درت مثلا بوستولي فهنا لي زونترفو يعني يلاه درت bon تيقول لك واش باغ فيديو كونفيرونس ولا non je ne pourrais pas m'y rendre. هنا en choisissant cette option les probabilités que vous soyez convoqué seront faibles. donc il درنا par vidéo conférence غنجي نكليكي على compléter votre profil حيت خصني نكملها. انا يلاه درت هنا هذه
نكليكي على compléter votre profil. تيقول لك avant de soumettre votre candidature vous devez compléter vos profils. اوكي هنا غادي نجيو حنا نديرو نكليكو على هاد compléter votre profil. بون موديفي حنا راه ديجا دايرين سميتو، مي الا كليكينا على موديفي شنو غتعطينا؟ création du profil candidat français. Continuer. Langue officielle du Québec et le français. Pour augmenter vos chances d'obtenir un entretien d'embauche, nous vous suggérons d'au moins compléter votre profil en français. D'accord. Ok, هنا احنا دايرين الاسم ودايرين الكنيه، وهنا راه كاين سيليكسيوني ان فيشي. هنا راه الا بغيتي ان فيشي votre photo de profil sera insérée dans un rang. هنايا غادي تكون لا فوتو، يعني هنا بامكانك، انا بحال اللي تيقول لك يمكن لك دير لا فوتو اللي بغيت ديرها. هنا المهم ها الاسم واللقب ها هو. بقى دابا البيي دو ريزيدونس، بلد الاقامه، فين كاين انت؟ في المغرب غنديرو ماروك. ماروك ها هي ماروك. مدينه نديرو مثلا الرباط، نديرو الرباط. بغيف بريزونطاسيون، هنا بغيف بريزونطاسيون اخواني، فكل واحد وشنو يمكن له يكتب. فيمكن لك تكتب اي حاجه بغيتي، اي حاجه يمكن لك تكتبها. انا درت دي زيكس غير باش نتسمى رانا كتبت، مي نتوما ديروا واحد الباراغراف ولا دو باراغراف كتبوا فيه. هنا شنو تيقول لك؟ ديكريفيفو اون كالكو ليني، هضر على نفسك بعض الاسطر، يمكن لك دير 4 5 د الاسطر، ما تفوتش 6. سي لوكازيون دو ميتر فوتر بيرسوناليتي اون فالور. هنا غتتكلم على الشخصيه ديالك، بانك انت عز عليك ليسبري ديكيب، العمل الجماعي، ديك ناشط، كتبغي تتعلم كذا كذا، هادشي كامل كتبوا ديروا ليهم. فهمتي اخواني؟ دونك ديروا ليهم واحد 6 ديال السطوره ماكسيموم، ما تفوتوهمش. دو توت فاسون واحد المساله اللي لاحظتوها هنا، شوفوا هنا 96 من 1000، يعني 1000 هو الماكسيموم. دونك حنا غادي نديرو كاننا درنا. نتوما عندك شي واحد يمشي يكتب لي زيكس، راه خصكم هنا تكتبوا انا غير داير اكزامبل، جوست اكزامبل. هنا من بعد غادي نمشيو لي كوردوني. لي كوردوني كوريال، ها هو الكوريال كاين. بروفيل لينكد ان، دونك هنايا اخواني الا عندكم واحد يعني حساب في لينكد ان غادي تدخلوه هنا. انتم كتشوفوا كيفاش كيكون الحساب ديال لينكد ان. هنا التليفون بحال دابا هذا ديال الميريكان مثلا، ديال المغرب غادي المغرب كيكون دونك واقيلا خصني ندير بلس، ندير هنا بلس، هنايا بلس، ومن بعد 9 ديال الارقام 1 2 3 4 5 6 7 8 كيظهر ليا. كاين علاش عطاتني ان توكا ما علينا ما يهمش. المهم نتوما كتدخلوا النيميرو التليفون هنا، سيلولار ثاني تا هو لا ميم شوز. من بعد كتمشي ايدوكاسيون اجوتي اون فورماسيون. هنا خصك تزيد فورماسيون غادي تجي ايتابليسمون دونسينيومون مثلا يونيفرسيتي حسن 2 مثلا. نكتبوا لهم حتى حنايا يونيفرسيتي حسن 2. نيفو ديروا لهم ماستر. دومين ديتود ديروا لهم ماركتين.
Précision additionnelle, ajoutez ici toute autre information pertinente en lien avec votre formation. المهم نتوما هنا خصكم تبقاو غاديين وكتزيدوا في المسائل ديالكم باش ديروا لو بروفيل. ديبي دو لا فورماسيون غادي دير من فوقتاش لوقتاش. لا دات دي ديبي ديتودي اوكي ديبي دو لا فورماسيون mois et année. نديرو هنايا 2018 on dit obtention du diplôme نديرو لهم حنايا سيدي 2020 نديرو لهم حنايا août. Il est possible de saisir une date dans le futur. En tout cas, بغيتو تزيدوا شي فورماسيون اخرى فين كاين الزائد كديروا اجوتي اون فورماسيون. ومن بعد لونغ اخواني هنا النيفو ديال الفرونسي وهنا النيفو د لونغلي. النيفو ديال الفرونسي حنا نديرو هنا افونسي مثلا. هنا هذه وقيله خص تزيد داكور. ونديرو هنايا انترميديير ونديرو هنا في لونغلي débutant. هنا immigration. Expliquez-nous votre projet d'immigration au Québec. Quelle est votre nationalité? Vous pouvez en indiquer plus d'une. إلا كان شي واحد عنده مثلا الجنسية المغربية ولا الجنسية الفرنسية مثلا تقدر ديرهم بجوج. Sinon هنا expliquez-nous votre projet d'immigration au Québec. شنو المشروع ديالك ديال ليميغراسيون؟ دونك هنايا تقدر تقول له كان ناوي دونك تقدر تقول له mon intention est d'obtenir une offre d'emploi par la suite m'établir et faire parrainer ma famille. يمكن لكم تكتبوا نيمبورط كوا. انت ناوي تقلب على خدمه ومن بعد يعني تاقلم في هذاك المكان اللي غتاقلم فيه ومن بعد تجيب لا فامي ديالك. هنايا تقدر تزيد اون اوفر دومبلوا بيان سور هنايا او كيبيك. دونك راه باينه بينا كيبيك. كيلي فوتر ناسيوناليتي؟ دونك انا غادي تقول ماروكان. je suis marocain. هنا كتبناها هي ماروك سيدي. بغاونا نديرو لهم بحال هكا. possédez-vous un passeport valide؟ تقول لي عندي باسبور valide. كيقول لك votre passeport doit être valide pour une durée équivalente à la durée de vos études. Avez-vous déjà voyagé à l'extérieur de votre pays? Si oui غدير oui, sinon غادي دير non. Si oui غدير oui, sinon غادي دير non. دونك حنا نديرو oui. Avez-vous déjà voyagé au Canada؟ غدير له مثلا non ما عمرني جيت. Avez-vous de la famille au Canada؟ قول له انت سيدي ما عنديش. Avez-vous déjà été refusé pour une demande de visa d'entrée au Canada؟ مثلا ما عمرك ترفض لك الدوسير غدير نو. الا درتي وي فراه ماشي مشكل. الا درتي وي كيخص نورمالمون الا ترفض لك الدوسير خصك تساين 5 سنين. مي بون حنا نديرو في لو كاو مثلا ما عمرو ترفض لك. اوكي. Avez-vous déjà commis été arrêté accusé؟ هنا فين كطيح في الاسئله المشكله. هنايا الدوسي كريمينال يقول لك واش ديجا كومي ايتي اريتي اكوزي؟ بيان سور غتقول ليه نور. الا كانت شي حاجه راه ما غاديش تقبل.
vous a-t-on déjà interdit de l'entrée ou demandé de quitter le Canada ou tout autre pays au territoire؟ تقول لك واش عمر تمنع عليك الدخول لكندا ولا هذا، دير لو نو. ليان بيرتينون. وحتى واحد القضيه هنايا راه كاين اللي هما يقدر يكون مثلا كان عنده بروبليم في الدوسي هذا، ولكن ربما كان عنده لو باردون، كان عنده كذا، خصك اثباتات. مي على اي حنا نديرو في الحاله وديال ما كاينش هاد العقد كامله. من بعد كدير ليان بيرتينون، لينكدين، سكاي، بورتفوليو. دونك هنا ليان بيرتينون، sauvegarde انا ريوسي. هنا يمكن لك تزيد ان ليان. هنا راه كديروا لينكدين، سكاي، بورتفوليو، راه يعني من بعد غادي تزيدوا اجوتي ان ليان الا بغيتي تزيد ان ليان. سينو ميتر اجور، تقدر تعاود تجدد شي حاجه اللي هي سميتو. سينو تقدر هي تشوف اشنو كتبتي شنو كتبتي شنو كتبتي وفيني صافي. وهكا راه صافي، يعني راه تسجلتي، راه بهكذا تسجلتي. اذا بلاتي نشوفو، نرجعو نديرو غوتور. شوفوا هنا ريفيزيون دو فوتر بروفيل. هنا راه باقي لك واحد 15% اللي باقا ما كملاتش. دونك نتايا خذ وقتك باش تقدر تزيد الا كاين شي حاجه ما تزاد. مي هو لو كونطرا الا يتكري. هنا يمكن لك دير ريفيزيون ديال البروفيل. سينو كاين شوا دي زوفر. سينو تقدر دير هنا كومبليتي الا بغيتي تكومبليتي. وهنا كتجي اكسبيريونس بروفيسيونيل. هنا بعدا الدومين. Votre profil sera trouvé plus facilement par les employeurs si vous choisissez des mots-clés. مثلا حنا قبيله شنو درنا في سيسيون سي تكنولوجي دو لانفورماسيون، هي راه درناها قبيله. اوكي. وهنا اكسبيريونس بروفيسيونيل. هنا شنو دايرين؟ aucun résultat correspondant appuyez sur entrée pour l'ajout à la banque. هنا اكسبيريونس بروفيسيونيل. فالاكسبيريونس بروفيسيونيل هنا نيفو ديكسبيريونس. هنا راه غادي دير مثلا عندك عامين ديال الاكسبيريونس، بغيتي تزيد اون اوتر اكسبيريونس راه كتزيدها. حنا يعطينا اكزامبل. اوكي. هنا immigration. avez-vous déjà obtenu votre certificat de sélection du Québec؟ واش فايت لك حصلتي على السي اس كيو؟ وي ولا نو؟ جو سي با سو كي ان سي اس كيو، انا ما عرفتش شنو هي كاع السي اس كيو. سينو كتقول له نو. من بعد كدير ميتر اجور. سينو راك كدير هادي باش انك تدير ان ابيرسو. حنا نكليكو ميتر اجور. فوالا هنايا انت وصلتي ل 90%. نعاودو نديرو كومبليتي. دومين اكسبيريونس بروفيسيونيل ايميغراسيون. الوغ هنا كومبليتي ميتر اجور. هنا 90% كتبقى انه يمكن لك الا زدتي مثلا لا فوتو ولا كذا، فهذيك هي اللي كتكمل لك سميتو. دونك وهكذا تتكون كملتي يعني هاد لو بروفيل ديالك تقريبا. وهكا الحساب ديالكم اخواني راه هو الدار. اذا وما كيبقى لكم من بعد الا انكم دوزو الكونت لي زوفر دومبلوا. فلي زوفر دومبلوا هما كاينين هنايا. يمكن لك اي واحد من هادو تجي ودير هنا بوستولي وتصيفط له. ومن بعد فاش كتصيفط ليه ملي كتدخل الحساب ديالك هنا كتشوف كونديداتور. الا كنتي صيفطتي شي رسلتي لشي واحد هنا vous n'avez pas encore postulé sur une offre d'emploi. حيت الا ما بوستوليتيش تيقول لك راه ما بوستوليتش. هادشي اللي كاين. وهنا راه تيبان السميه ديالك جمال مسعودي. صافي هادشي اللي كاين. الا بغيتي ومن بعد مثلا الا انت كنتي في شي سيبر كافي على الاكستيريور من الدار ماشي في دارك، بطبيعه الحال ملي غتدخل خصك في الاخر تكمل ديكونيكتا. الوغ باش ديكونيكتا فكتجي هنا وكدير ديكونيكسيون. صافي تم يعني الحساب ديالك بكل نجاح. ويمكن لك تشوف حوايج اخرين اتسيتيرا اتسيتيرا اتسيتيرا. اخواني نتمنى من الله انه هذا الفيديو تكون فاتكم انكم تكريو حساب وتسجلوا حساب. الطريقه ديال الحساب وكيفيه يعني ديروا الحساب ديالكم في الموقع ديال كيبيك اونتيت. نتمنى من الله ان هذا الفيديو تكون فاتكم. الاخوان اللي دخلوا بالصدفه كنقول لهم ضغطوا على زر اعجاب وزر اشتراك وبارطاجيو هذا الفيديو مع احبابكم واصدقائكم مع عائلتكم. الاخوان اللي هما مخلصين لهذه القناه كنقول لهم شكرا على الاخلاص ديالكم
واستمروا في الدعم ديال هذه القناه، فبلا بكم هذه القناه ما يمكنلاش تستمر. وشكرا لكم، وعلى امل اللقاء بكم في فيديو اخر ان شاء الله، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.